السلام عليكم الخوت الخواتات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله وفي احسن الظروف واحسن الاحوال. هاد السيمانة اش نقول لكم، ما كاين غير الصفر حيت الشمس ضاربه هنايا في هاد الجهة. هانتوما يا الخوت، دابا راني جيت وصلت الدراري حيت دابا هي المدرسة قاريين، دابا هي راني غادي نرجع ان شاء الله باذن الله. الله يوصلنا ويوصلكم على خير وبخير والجميع اخوتي العزاز. كما كتشوفوا نتوما هي الشوينطه ديالي، هي فيما هي. راني كنتسنى خديجة مازال ما وصلاتش، ما عرفتش فين هي. قالت لي راني في الطاكسيات ولكن ما عرفتش فين. قالت لي راني هنايا ولكن مازال ما بانتش ليا. هي جاية، انا عاد شفتك عاد بنتي لي. يلا نزلت انا دريس مازال ما شفتوش. انا يلا نزلت دابا صونيت لك، ما دريس مازال ما شفتوش. مزيان بخير، لاباس عليك؟ خذ الدراري على خير، الحمد لله مزيان. ها هي وصلت. السلام عليكم. ها هي وصلت. المشاهدين لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وانتم في صحة جيدة. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا وتبعوا معنا خوتي العزاز. اول ركوب اختكم خديجة في ال train. ان شاء الله تكون ثاني ركوب في الطيارة ان شاء الله. سافروا شي اي ديك الساعات شي بلاد. ايوا بقاو معنا خوتي العزاز تكملوا معنا الفيديو ونتمنوا يعجبكم ونديوكم معنا فين ما مشينا، نديوكم معنا. واخا ما بقيتش كنمشي انا معاكم، المهم هاد المرة يلا معايا. واخا ما مشيتيش هاد المرة. انتم خديجة يا الحطه ضربه لك الحطه. يا اختي ما مشيوش نفطروا الناس ولا لا؟ انت ما فطرتيش؟ مازال ما فطرت والله الا مازال ما فطرت. يعني انا كنقول ما كنخرجش، قالت لك هي رجليها كيضروها. شوف كتقيل كتضرب l'entraînement. دابا قالت لك رجليها كيضروها. جلست البارح في ال train بزاف هو اللي كيحرقوني. فين اجي فين دابا تعقلي؟ انا خالتي هي كلشي بحال بحال. شنو الكلشي بحال بحال؟ ما عقلتيش. هو تحرجتيني دابا دغيا غنعقل انا. ايوا تكون شي حاجة ما كتعرفيهاش راه ما عندكش فين عندك ما تعرفي فيها. صح. حتى دوري كتجي تخرجي تعاودي. لا دابا تبارك الله تعرفي شنو كاين. انا دابا انا عارفه ان شاء الله كلشي. ها انتم الخوت كتساراو معانا. خرجنا انا وخديجة غير واحد الدويره خفيفة الصراحة الله، حيت ما عندناش الوقت. خرجنا غير تسخرنا واحد خرجنا غير سخيره خفيفة ورحنا راجعين. كنقولها واش تعقلي؟ كتقول لك لا انا عاد خرجتيني وبغيتيني نعقل. وكنتمناو منكم الخوت المتابعة هذا الفيديو من الاول حتى التالي. والمشاهدة ديالكم واللايكات. الله يحفظكم، الله يسهل عليكم. شكرا لكم اخياتي العزاز. واي حاجة البرده، اي حاجة كنشاركها معكم. ها انتم الخوت، نقلب لكم لهاد الجهة عاوتاني. شوف الدنيا بحال زوينة صراحه، الله الدنيا زوينة هنايا، الدنيا نقية وال calme، كلشي زوين. راه زيدي زيدي، راه حنا تعطلنا، زيدي. منين منين من ولا من؟ قالت لك منين منين. من هنا ولا انت وصلتي راه الدار فيه. من راه؟ هادو اللي زوينين هادو، ماشي بس انا من دوك القرا الحمر ما عنديش. هادو كبار. ولكن ماشي من الطوس الاخر الاول الاحمر ياك. شنو غادي ناخذ؟ هذاك البويض. انت عاد كتلصقي هادي. فين هما هادو؟ زوينين هاد الزليفات هادو، والله الا واعرين. هادو الطباصل ديالو شتو مرامره فاهم. مالكي؟ انا بغيت تحرك. بغيت داك سميتو، داك السخان. اش كتشوفي؟ خدي هذيك اللي مسكوته. شحال دايرة هادي؟ الفتحة كبيرة على هذيك. شحال كيديروا؟ ما عرفتش، سولي هو. صراحة كلشي زوين. في هذا مناضة جايبني جايبني مناضة على الصغير. هما هادو. هذا ديال هذيك ديال آية وبلال، ضروري اثنين وحدين صغار. شوفي هذا، نبغي هذا البراد هذا الصغير زوين. لا اختي. زوين ندير. لا نبغي الشحال في اتاي، نبغي بحال هكا، حيت هذاك الاخر طارت له يدو. بعدا اللي قلتي بلاطو ديال بصح ديال تبرد القلب. الصينية دايرة، ديك الصينية هذا بلاطو حتى هذيك كتجي زوينة. كيسان براد. شي براد يكون زويون. خدي هذه عجان كبيرة، مسكينة كبيرة والصغيرة بحال هادو. هادو شحال يديروا؟ هذه واخده 60 درهم. 60 درهم الواحد، كتغلي علينا. هذه ماركة، هذه زهر كيس كيلو هذه. بحال شوف شوف. هذه ماشينه ايه. راه كيتعكس قريب تاعها. المهم ما تجابوش. شكرا لكم الخبز العزيز، الله يحفظكم وينوركم ويخليكم. ثقيلة ثقيلة. ظلام وراه يشعل، شيرو هو يشعل، يشعل اوتوماتيك، كيشعل راسو. التكنولوجيا ولا مشعل. الله يرحم لك الوالدين مشعل. ها هي شيتي، قلتي لها الله يرحم الوالدين. ها. بقى ساعة تقطع عليا. ايوا اجي، راه غالي، فين غادي؟